عطينا شي نبذه على هاد الاصلاحات وشكون هما اللي مكلفين والاعانات اللي تعطات لهاد الناس والتعويضات. التعويضات نقول لك بان تاخذوا تعويضات، ولكن شحال خداو ما المهم خدا يعني عوضوهم. لا، تعوضوا، اي الناس تعوضوا الحمد لله، ممتاز. حتى مالين السوق دابا فرحانين وحتى هما كيشجعونا على الخدمه، ولكن الحمد لله من الوالي حتى المقدم، من الادارة نتاع انقاذ مدينة فاس، من المدير حتى الاصغر واحد فيهم. حنا عاوتاني كمقاولين دايرين واحد المجهود كبير باش ان شاء الله هاد الجلسة هذه اللي وقع فيها هاد الكارثة نعطيوها لهم قبل رمضان. وبالنسبة لنا حنا كمقاولين دابا اللي خدامين راه عندنا واحد 3 ايام 4 ايام ان شاء الله تكون واجدة، لان اكثرية كلشي بدا finition كما كتشوف، البيبان بداو كيركبوا، الحيوط كيتمركبوا، السقوط كلشي راه الحمد لله. والحمد لله اللي الكارثة ما نقص الارواح، ما الفلوس ولا الدورة تخلفوا الحمد لله، ولكن ما ضاعوا شيء. ما الاكثرية ديالهم حتى هما تيشجعوا فينا وكيدعيو معنا وكيدعيو مع اللي صير، باش حنا كنديروا الواجب ديالنا اللي خصو يدار. الخدمة الحمد لله هذه اكثر من 17 يوم ولا هذا غادي بالليل وبالنهار باش نفكوا هاد الناس هادو، حتى هما تنتقوا الله رمضان داخل نعطيهم المحل ديالهم ان شاء الله بحول الله. كل واحد يدخل. الله يعاونكم. الله يجعل وقتكم. كنديروا الواجب اخي، واجب واجب. شحال واحد كيقول لك لا تدير ولا هذا الواجب اللي كيدار. دابا حنا جينا في هذا وصبنا هادشي. لا يا كيدير الواجب الدراري تا هما خدامه ولا المعلمين تا هما صابرين، راه كاين اللي كيخدم بالنهار ويرجع بالليل، كاين اللي كيخدم بالنهار ومستقلنا. راه حنا النهار نسالي ان شاء الله من هنا غناخذوا واحد 4 ايام ولا 5 ايام نمشيو بعدا نسمعوا غير نعاس وقريب ان شاء الله نخرجوا. ولا خويا فؤاد، بالنسبة انت، بالنسبة كمقاول نتايا، واش l'ADER هي اللي مكلفة بك انت؟ نعم. هي اللي جاية. المقاولة ديالي وعندي كناخذ يا اما marché négocié ولا marché على حسب ال marché. بحال دابا بالنسبة لي انا عندي ال marché intervention d'urgence هنا في وسط المدينه، وخاصة عندي نفق الثاني. مع واش مع الولاية مع ولا؟ انقاذ مدينة فاس، عندي marché مع هادو انقاذ مدينة فاس. دابا المدينة بحال اللي مقسمة على خمسة ولا ستة تاع les secteurs، كل secteur كاين مقاول اللي اختصاصي في التدخلات الاستعجاليه. ملي كتوقع شي حاجة الله يحفظ ما يعيطوش لواحد يبقى يقلبوها شكون يجي، هذاك عنده ال marché ديالو، عنده الاخر ديالو. كي كتوقع الكارثة ولا كتوقع الله يحفظ شي حاجة ولا طاحت ولا هذا كيعيطهم، عارفين المقاول شكون هو اللي خصو يجي وخصو يجي الساعه. لان هذا المشكل هذا كان كيوقع شحال هذه، كيقولوا سميتو كتوقع شي حاجة نعيطوا لفلان، نعيطوا للمقاول فلان، نعيطوا للمقاول فلان، كيعيطوا لي انا، وانا كي غندير نخدم معكم؟ ما عندي مشروع معكم، ما عندي هذا، كي غندير نتخلص ولا كتلقى هذاك ما واجدش. ملي كتكون عندك ال marché ديالك ولا الخدمة ديالك انت بديك ال secteur ولا بديك الدائرة كتكون ديما عندك réserve، لا من ناحية المعلميه ولا من ناحية الخدمة ولا من ناحية السلعه، لان عيط لك بجوج اللي خصك تكون حاضر، عيط مع الوحدة اللي خصك تكون حاضر. وداك الشيء اللي وقع هنا الحمد لله جات هذيك العشية شي الحمد لله، ولكن الحمد لله على الكارثة اللي وقعت هكاياك. كنا واقفين انا وجوج مقاولين اللي معايا هنايا. دابا كاين هنايا اربعة المقاولين، جوج كما كنقولوا خدامين غير ارض ارض، يعني gros œuvre و finition داك الشيء. مقاول واحد اخر تابع البيبان، مقاول واحد اخر هو تابع الكيفيات. هذاك راه جاي من الليل، حنا بحال شي كيدفع شي كيدفع شي كيدفع شي، تنخرجوا ان شاء الله مع الباب ونمدوا الحوانت لمواليهم ان شاء الله وتنزقوا. ايوا سيدي الله يعاونكم. جامع الرصيف يعرف واحد الترميم. كانت شجرة هنا، كانت شجرة كبيرة، كانت شجرة هنا. كان مصطفى هذه راه كانت تواليت وسقايه هذه معايا ولا معايا. داخل. تبع للجامع. لا، وهذه الطواليت اللي تبع الجامع كاينه. اه، لتحت. هذه كبيرة راه تحت. هذه حساب التاسعة، وهاد الحوانيت كانوا تيبيعوا العواد. دابا كلشي صباط، كلشي سبرديله. هذه ديال العريس الله يرحمه، هذه ديال عبد النبي، هذه ديال الطريطح، السي احمد الطريطح. كلهم غير خاصين بالعواد. كان تيصلح داك الفناير اللي تيعبيو من العراسات اللي تيعلقوا الفناير ديال الدار. كيفاش قلتي العواد؟ واش العواد ديال الموسيقى ولا الخشب؟ العواد ديال الزيتون باش تيصوبوا الخليع ويصوبوا داك الشيء ديال الافراح. كان تيكريو الطنجير من الصفارين. صفار هنايا تما. تيكريو الطنجير وتيكريو داك ال support ديالو وداك الشيء، وتيجيو ياخذوا من هنا تيشريو العواد. هاد الحانوت حداها ميزان كبير، الاخر ميزان كبير. تيجيو صحابي البهايم تيجيبوا العواد، تيشتوهم هنايا وتيبيعوهم وتيمشيو في حالتهم. لا لا. من هنا كانت تتباع العواد. هذه النهار الاول قديم، علاش تيقولوا الله يرحم الجميع؟ كانت خاصة سوق داك الفواكه الجافه. لا اله. الدار اللي قلتي صلحتي، فوق منها الدار ديالنا فاش تربيت انا. هذا سميتو درب سيد الحسن الصنهاجي. نعم سيدي. هذا درب سيد الحسن الصنهاجي. انا فهمتهاش. هذا الروا هذا تبع عليه واحد الدار في عقير الزرقاء. هذه عند تما كيدخلوا هنا. هذه دار ديال نسابي انا، السيدة اللي واخد هذه الدار ديالهم، ديال المقدام شرفه صدقيا من بني ونجل. وهذه دار بن سوده عندها الخراجه ديالها. العقيق الزرقاء. العقيق الزرقاء. هذه خدمتها انا، صلحتها هذه. وهذه الدار ديالهم. بقات غير وحده تما، جوج. ثلاثه. جوج ديال بقاو تما. ثلاثه. هذه كانت دار بن سوده، وهذه دار القادري، وهذه المصرية ديالنا فاش تربينا. لا اله الا الله. هذه النمرة 3، هذه المصرية. حنا جينا لهنا في عام 60. كاينه. وبنتي واخده عاوتاني جارنا ديال العيساوي. هذا الحانوت شنو كان فيه؟ هذا كان مسيد ديال الطلبه، ديال الطلبة اللي تيكونوا بعاد هناك تيقراو، وكانت الجامعة هي ديال الرصيف. وهذا كان دراز. هذه دار هلال، هذا خدم معايا ملي كنا عزارة، هذا خدم معايا في كوفيتاكس، دار هلال. شوف الدرب كي داير ضويق. ضويق، وشوف هذا وشوف شنو داخل في الله كي داير. بارك الله. شوف سيادنا كيف كانوا عايشين. السلام عليكم. شلعلو ديال الفوقي. كاين تما التاريخ ديالها. 318 هي عام ديال الزيرو اللي جيب الله، العام. 1318. عام 1318 هجرية. في مشروع تاع التدخلات الاستعجاليه لقينا هذا ال couloir، هذا النص فيه تقريبا طايح، هذا وهذا ها هو مازال عنده واحد ال partie طريف راه عليه في السطح مع الكشينه ديالو، السقوفه ديالو خصهم يتحركوا. هي الخدمة ديالها. اي هذا الناس هذه les arbres ديالها ما لقيناش كي نديرو نحافظوا عليه، لقيناه كله طايح. هاد البلاصة هذه كلها زالت بالكيزه ديالها كلشي، وهذيك الكيزه اللي راك كتشوفها تمايا كلها غير قديمه، غير حنا بونسيناها كنحكوها باش كتبان جديدة ولا على الاقل كتعطي واحد الشوفه زوينه، ماشي بحال القديمه. هاد ال partie هذه لقينا الاخر ديالها مزيان، الاكثرية ديالو مزيان، خليناه. عاد دابا يجي مول الدار ان شاء الله، تا هو ان شاء الله يكمل هاد الدار هذه تاع جدود ديالو، داكشي باغي يولي يصلحها. يصلحها. يشوف شي نقاش ولا صباغ اللي غادي يصوب له ديك هذا. وحتى ذاك الرتاج يمكن غادي يعاود يجي بحال. تا البيوت، تا البيبان، وهاد البيبان ديالو الكبار، داكشي راه عيطنا للنجار باش غادي يكابيهم ويولي يردهم على عظمهم كما كانوا نهار الاول، لان الصباغه كلاتهم وحتى الماء، والدار ما مسكوناش، ديما كتكون فيها هاد المشاكل هذه، لا البرودة ولا النفس بنادم راه كتحرك. وهاد شحال تقريبا من المتر تكون فيها دابا؟ تقريبا غتكون فيها واحد 150 mètres carrés. هذه راه مازال كلشينا راه مور هاد الشيء. وعاد سميتو الله. المشكل اللي كيوقع كاع في ديور المدينه، باش نلخصوها، ديور المدينة شكون المشكل ديالهم؟ هو السطح والواد الحار. وكاينه واحد المثله ان الدار البلدية كتهضر، شنو كتقول؟ حضي لي راسي وحفظ لي ساسي وخليني مع الزمان القاسي. وهاد المثله هادي اش كتعني؟ ان حضي لي راسي هو السطح، الماء الشتا ما يدخل ليهاش، ما الشتا ما يدخل ليهاش، وحضي لي ساسي هو الماء الواد الحار ولا الماء بصفة عامة باش ما يحشلهاش. ديال العيون وديال العيون ولا بصفة عامة باش ما يحشلهاش الاساس ديالها. هذا هو المشكل الكبير اللي كيوقع، يعني المشكل كله الماء يا فوق السطح والتحت. يا هذا. اما غير داك الشيء الدار كتحضي راسها، لان البني ديالها اصلا هو بني بلدي. بلدي بلدي. وهذا البني البلدي حي، حي. ماشي شي حاجة نقولوا ال ciment. ال ciment راه كتحطها دابا يبست ما بقى لك ما تخدم بها. العجنه ديالنا حنايا اللي كتكون خامله داك الشيء ما حدها كطول، وهي عاد كتزيد مزيان وكتزيد زياد الصحاح والخشب مع المواد اللي كيستعملوا في هذه العجنه اللي قلتي القديمه؟ الجير والرمله. الجيرو. الجير والرمله وكيخمر. الجيرو والرملة. كيخمر على حساب كل عجنه عندها ال dosage ديالها باش تبني. راه عندك ال dosage ديالها، كدير واحد القدر نتاع الجير وواحد القدر نتاع الرملة باش تمرطب، راه عنده القدر ديالو، باش دير مدلوك راه عنده القدر ديالو، كل واحد وعنده القدر ديالو. وهذا الشيء قال داروا سيادنا الاولى، وعاد ناس les laboratoires دابا اللي ولا جديد كياكدوا هذا الشيء اللي كانوا دايرين سيادنا، اللي كان الحمد اللي لله كانوا بلا قراية. كان بعقلهم. لا، يحكى ان الصنعة ديال الرصيف صوب العجنه ومشى حج وجا وعاد صاب العجنه وجدت وتبنات الصنعه. عاد توجد. وهاد المواد باش كيخدموا الناس البلديين كلها حيه، يعني اللي حفظتي لو وقعت شي حاجة ولا هذا. هي فيها الجير وفيها هذه خامره، هذه راه جبناها باش غادي نخدموا. خامرة دابا هذه. هذه خامره هذه. هذه دابا على الاقل كيخصها 21 يوم، وكل ما طالت كل ما كتزيد زيان. واحد الحاجة اللي بغيت نشير ليها انايا، واللي المهم هذه غير نقولها باش ما نذكرش سميتو، الدار البلدية الله يحفظ ملي كتوقع الكارثة ولا هذا كتمشي partielle، الله يحفظ وقع ديك الطاح ديك السقف، كيطيح السقف، كيطيح السقف، كتبقى الدار كاملة صحيحه. يعني كاين التدخل كيكون غير في ديك البلاصه. المشكل تاع ال béton armé ولا بصفة عامة بني جديد. كيوقع فيه الا طاحت هذه كتجر كلشي، يعني الدار condamnée. الديور كانوا كيطيحوا في المدينه، وانا عشت في المدينه. دابا في هذه الحرفة هذه راني نقول من 92 93، وانا ملي بديتها خدام مع انقاذ مدينة فاس، والحمد لله درنا هذه الشركة هذه شويه. حنا كنا هذا كنا ملي كان تمشيو ندخلوا شي دار كنلقاوها طاحت partielle، ولكن الديور بحال دابا نقولوا في سيدي بوجيده ولا هذا ملي كنمشيو ندخلوا، يعني حنا كيكون عندنا خطر اكثر لان كتكون مجروره dalle béton armé جرى كلشي. كلشي. غير باش نيفاكيوها ولا باش نخملوا داكشي اللي تما ولا باش ندخلوا كتكون عندنا صعوبه، في حين ان هادشي البلدي كتدخل بواحد الطريقة سهلة وسلسه. ما فيهاش خطوره. ما فيهاش خطورة ال béton armé، و surtout هنا في المدينة راه انا كنقول أعوذ بالله، قلت انا كنقول ما صالحش. ما صالحش. الا اللي جات الضرورات اللي يمكن يكون فيها. والحمد لله دابا غاديين في هذا الاتجاه، بهذا في هذه الإصلاحات. الاصلاحات ولا بالتوجهات تاع سيدنا اللي عاطي واحد الاهتمام كبير للمدينه، راه غادية في هذا الاتجاه هذا. ولا لاحظتوا راه ما كاينش شي حاجة من غير مدينة فاس، كنمشيو حنا خدمنا في مدن اخرى. الحمد لله. ما كنلقاوش بحال هذا الشيء هنايا. والحمد لله كتقول انا مقاول من فاس جيت نخدم البلدي كيحطوك هكا. الناس تمايا كيعناو بك وكيعرفوا القيمة كيعرفوا نتاع القيمة القيمة نتاع المقاولات اللي خدامه في فاس. فاس. كيعرفوا القيمة ديالها وكيعرفوها شنو كدير وشنو كتقدر دير. الحمد لله. بعض الخطرات كتلقى مهندسين ولا des ingénieurs هما كيتشاوروا معنا ولا كيتشاوروا مع اي مقاول من الناس اللي خدامين فاس، شنو خصو يدار هنا وشنو ديروا هنا وشنو يمكننا نديروا هنا. تصيبوا ذاك الكلام ديالكم واقعي هو هذا. على قد الفهم ديالنا وعلى قد الفهم اللي علمونا. الحمد لله، انا خدمت مع المعلميه اللي كانوا في عهد السي عبد اللطيف الحجامي الله يرحمه، لانه هو النواة نتاع انقاذ مدينة فاس. وسي فؤاد السغيني دابا حتى هو غادي في نفس المنوال وغادي وداير اكثر من جهده باش المدينة تبقى في هذا المستوى هذا وتجبد لا الزوار ولا الناس الاجانب ولا هذاك باش يجيو يشوفوا هذه المعلمة هذه اللي ما كاينش بحالها. انا مشيت لبلايص اخرين، ما كاينش بحال فاس. الحمد لله. لا من الساكنة ديالها ولا فاس من والكل في الأزقة فاس. ديالها ولا من كل شيء ديالها، راه ما كاينش بحالها. مشينا خدمنا في مدن اخرين، كتلقى واحد 10% من هادشي اللي كاين في فاس، وكتلقى بعض شي ناس اللي ما كيستوعبوش داكشي اللي كتقول له انت، بحال اللي تقول ما عرف منين جاي. فعلا. والحمد لله خدينا واحد البركة باش حنا مشيين مع الامور، والله يتم ما بقى على الله خير. يعاونكم. هاي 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 هاي. هذه هي الكشينه. هذيك الكوزينة كتسمعوا كشينه. كشينه هي. هذه غير بحال الخيله ولا هذه اللي كتكون، هادو دوروا ملي غنلقاو الدروج هما اللي هنايا كان مني بحال تتقول منافع. تيولي بحال قبو. بحال قبو منفعه على منفعه. هذه ضواي. هذه الصلاة العوله حنا اللي دابا تنعرفوا هما تيديروا هاد المسامر هادو حتى في الكوايز، وهاد الكوايز لاش تيديروا داك المسامر؟ تيعلقوا فيها البصله ويعلقوا فيها الثومه ويعلقوا فيها، فهمتي؟ مني ولات هادشي ديال المساطر وهذه كانوا كلهم تيكونوا. حنا دابا الصلاة العوله ديالنا كانت كلها مسامر عامرة بالبصله وبالثومه. والثومه اللي كتكون وتيديروا معلقة، ما واحد خصهاش القنت تقيس. عاوتاني بحال دابا هذا القنت هذا اللي هنايا تيكونوا هنا الخوابي الصغار. واش هاد الضو ملي دخلوا الضو، الضو القديم كي داير هاد l'interrupteur هذا رخام وهذا الومنيوم. وهذه الرتاحه. ارتاحه كتكون. هذه الرتاحه وهذاك الملاقي ديال الضو. نزيدك واحد الملاحظة اخرى، كيكون مقسم بحال دابا هاد القناطر هذه من هاد القنطرة، هذيك القنطرة كتكون خاصة بواحد نقولوا واحد المنتوج، من تما لهي كتكون خاصة بواحد المنتوج، باش ماشي تتقلب، ماشي تبقى تقول فين هادي ولا فين هادي. هذيك بلايصه كنا راه خاصة بواحد الحاجه، هذه خاصة بواحد الحاجه، خاصة بواحد الحاجه. من هنا لهنا الخوابي ديال القطاني فول حمص عدس، وهنا الخوابي ديال الزيت وكذا وفعال، وهنا الخليع وهذه كل حاجة تتكون، وهنا تيفرشوا الا كانت شي حاجة اللي غادي يلبسوها. اللي كتيبس. بحال البرقوق بحال هذه، ملي تيطلع تيفرشوا هنا باش يعاود يصوبوه. كيفتح في كل منزل، ولا كيكون عاطي سميتو، كيدخل الباب ديالو خارج للسطح، كيسمى المنزل. هذا شوية هذا لقيناه مزيان، غير البلايصه هذيك اللي فيها المشكل هذه. هذه تيقولوا لا الدكانه. هي اش كاين؟ الا كانت شي حاجة تنزلوا شي حاجة ولا هذه ولا هذه، لان هذه جات في السطح. كاين اللي تيقول لها الصلاة السطح، ولكن نظرا لهذه في هذا الكبر هذا تيولي منزل. منزل. هي normalement المنزل تيكون ما تيكونش في هذا الشكل. ولا لا بصفة هي قبالتنا. الاندلس. اللهم لك الحمد. اندلس، جامعه الاندلس راه هو هذا. هذاك جامع الاندلس راه. جامع الاندلس هو هذا. هذاك هو الاندلس. السقاية ديالها حتى هي شي ديك القرمود اللي لهاد الجهة. القرمود، هذيك تاع السقاية، الباب ديالها والباب ديالها ومع جنبها السقاية. كاين. شحال ودنت في هذه الصنعة هذه ياك. في الشباب ديالنا. يا طلعتي ودنتي. والله العظيم في رمضان شحال ودنا، وكنا تنهلو ملي تدير 12 الليل تنطلعوا الله الله الله، كنا تنهلو ومن الجمعة للجمعة تنجيو في الصباح وتنسيقوا داك الشهارج ديال الجماعة ديال دوزنا الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله. فهمتي؟ هذا ولات كدار في جهة سميتو. وفي التالي جابوها لهنا. ولا في التوته اكثر. ردوها للتوته. التوته اكثر من هنا. وهذيك التوته عرفتي شنو كانت النهار الاول؟ لا. هذيك التوته كانوا البهايم تيصوبوا لهم داك الضفاير ديالهم. الضفاير ديالهم. كانوا تيجيو تما ولات الدلالة دابا. تما اكثر من 6 ولا 7 ديال الحوانت. كيجي من هنا هو غادي كيدلل حتى كيمشي لها ولا يرجع. دابا هذيك ديال التوته تما تيصوبوا داك هادو الفار نتاع هذاك البهايم. ديال البهايم. ساعة ما بقاش كلشي ولا دلالة وكلشي ولا. فين هما البهايم دابا اللي بغاو؟ وفين هما البهايم؟ دابا غنطلع راسي الجنابر، حنا عندنا خونا ولا كل فين هو من سيدي علي اللي كان كيهزها تبارك الله هذا ويهرب بها. السلام عليكم، تبارك الله عليك، الله يحفظك، الله يحفظ والديك. راه ما كيشري والو هذا، ها تيسول. الله يشفيك. والو ما تيشري والو. ما شريت بزاف. هذا الشيء اللي ها تيتنزه، راه غير تيتنزه العاج. ما شريت بزاف. الله يحفظك. الخيرات د الله. السلام عليكم. الخير د الله هنايا كاين.